السلام عليكم، حياكم الله جميعا. لقطات اللي ما شفتيهاش في احتفالات عيد العرش بتطوان. واول لقطة هي هذه اللي خصكم تعرفوا فعل الاكتظاظ اللي كان والتزاحم ما بين الناس وواحد العدد كبير ديال الجماهير اللي كانوا تما في الشوارع ديال مدينة تطوان. بعض الناس ما كانوش كيتحملوا داكشي، خصوصا اللي قصارين في القامة وكيكونوا في وسط الجماهير. هادشي اللي خلى توقع عده حالات اغماءات كيف ما كتشوفوا في الفيديو. وهذا واحد من الفيديوهات اللي صورتها، اللي كان قريب من الوقاية المدنية كان كيتم الاسعاف ديالو، واللي كان بعيد على رجال الوقاية المدنية كيتم الاسعاف ديالو من طرف الاصدقاء والزملاء والناس اللي كاينين حداه. وهذا مقطع ثاني، تحية اجلال وتقدير لعمال النظافة. في هذه اللقطة هذه بالضبط كانت مورا الخيالة الجماهير اللي واقفة بجنبات الشارع تحيي عمال النظافة، وبالضبط كانوا هاد عمال النظافة من بعد ما دازوا الخيالة كانوا كيجمعوا مخلفات الخيول. قيلا يخرج ها زعما ديال التاكسي. ها هو الحبيبة نصورو الله الا كاينه بك يا سيدنا الحبيب ديالي، الحبيب ديالي الغزال، الله ينصرك الله ينصرك. نصورك صح صح. الله ينصرك يا سيدنا الحبيب ديالي، الله ينصرك. ها انا سيدنا الحبيب راه هو الحبيب ديالي. لا يصور، لا يصور، الله يسدنا، الله ينصرو، الله ينصرو، الله ينصرك يا سيدنا، الله ينصرك الحبيب ديالي، الله يشافيك. كيف الله ينصرك يا سيدنا، الله يحفظك يا الحبيب، الله يحفظك. وفي هذا المقطع هذا كيف ما شفتوا هذه السيدة لاول مرة غادي تصور جلاله الملك مباشرة، فكانت ردة فعلها حنونه. عمر عمر ليه عمر ليه عمر ليه عمر ليه شوشو ديال الملك اصلا، ديك الطوموبيلات ديال الرادار ديال الملك تبع غادي تشوان دوزو كاملين خاصة. عندك العفريت، عندك لا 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 الموتور، لا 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 الموتور، لا لا الجندار، لا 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 راك سيدك يا لا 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 لا. وفي هذا المقطع هذا كيف شفتوا نتمنى السلامة والعافية لهذا الرجل، رجل الأمن الذي كان ينظم حركات المرور لهذه السيارات التابعة للوفد الملكي. غنتلاقاو في فيديو جديد إن شاء الله، لا تنسوا الاشتراك في القناة. حفظكم الله، سلام.